السلام عليكم، اهلا بيكم في اولى حلقاتنا من برنامجنا وبرنامجكم سوبر فانتسي. في البدايه كده احب ارحب بيكم في برنامجكم سوبر فانتسي. اهلا وسهلا بيكم. وزي ما انتم شايفين بدايتنا هتكون مع عودة الفانتسي بريمير ليج من التوقف الدولي، ومفيش احلى من كده وقت نجيب لكم فيه اقوى وايلد كارد الاسبوع الثامن والاسابيع اللي جايه. بس قبل ما نبدا بقى مع بعض في استعراض تشكيله الوايلد كارد، هنتكلم في كلام تقيل جدا يخص حراسة المرمى وخط الدفاع وخط النص والهجوم، واللي هيفيدنا جدا جدا الفترة الجاية لحد التوقف الدولي اللي جاي. فأنا أنصح كل اللي يشوفنا يا صديقي إنك تشوف الحلقة كاملة لآخرها علشان تجمع أكبر قدر من الاستفادة الممكنة. ويا ريت ما تنسناش باللايك الجميل وكومنت وشير عشان غيرك يستفيد، وده هيخليك تستفيد بكل النصايح اللي احنا هنقدمها. وفي الأول كده أحب أشارككم تشكيلتي والنقط اللي جمعتها في آخر أسبوع. أولا كده الأسبوع ده كان أول أسبوع ليا أجيب فيه أسهم حمراء، وترتيبي كان قبل الجولة دي 189 ألف على العالم، لكن بعد الجولة دي ما خلصت بقى ترتيبي حوالي 280 ألف على العالم. وأنا كنت بلعب بتشكيل 3-5-2. تشكيلتي كانت بتتكون من في حراسة المرمى كان معايا سانشيز طلع لي ب4 نقط. أما بالنسبة لثلاثي خط الدفاع، أول لاعب معايا كان اللاعب ريكو لويس، واللي ضاع طبعا الكلين شيت بتاع مانشستر سيتي منهم، لكن قدر يعمل أسيست ب4 نقط. وتاني لاعب كان اللاعب باو توريس، لاعب استون فيلا اللي خذلني كتير في الجولات اللي فاتت، بس بصراحه الجوله دي عوضني وجاب لي 6 نقط وطلع بكلين شيت. تالت لاعب معايا كان اللاعب روبرتسون، واللي فجاه ارن سلوت قرر يقعده دكه وينزله لي في الشوط الثاني عشان يطلع لي بنقطه، بس مفيش مشكله. وننتقل بقى مع بعض لخط النص. اول لاعب معايا في خط النص هو بالمر، طبعا جاب لي 6 نقط، وكان معايا من الجوله الرابعه اللي انفجر فيها وجاب لي 4 تجوان ب 25 نقطه، وكان مروق عليا بصراحه الجوله دي، وبسببه كنت عليت جدا في النقط. وتاني لاعب معايا كان اللاعب براين امبويمو، واللي جاب لي 8 نقط. وتالت لاعب هو اللاعب ماكنيل، واللي جاب لي نقطتين، ولكن انا راضي عنهم بصراحه لان انا جبته الجوله اللي قبل اللي فاتت وكان عوضني وطلع لي ب 15 نقطه، فبالنسبه لي نقطتين منه الجوله دي مفيش اي مشكله خالص. ورابع لاعب لويس دياز، اللي برضه جاب لي نقطه عشان ارن سلوت برضه قرر فجاه يحط هو وروبرتسون الاثنين اللي معايا من ليفربول على الدكه وينزلهم في الشوط الثاني. وبصراحه بدات افكر جديا ان انا ابيعه نظرا لماتشات ليفربول اللي هتبقى تصعب جدا وتبقى رخمه الفتره الجايه. اما بالنسبه للاعب الخامس، وهو بصراحه اللي لحقني الجوله دي، كان اللاعب ساكا لاعب ارسنال، واللي الحمد لله كنت بعت محمد صلاح قبل الجوله بنص ساعه واشتريته. اللاعب جاب لي 16 نقطه. ورابع لاعب معايا هو اللاعب لويس دياز، وبرضه اللي كان على الدكه ونزل الشوط الثاني. ارن سلوت فجاه قرر يقعد روبرتسون ولويس دياز الاثنين اللي معايا من ليفربول، واللي انا جايبهم ككفر من ليفربول بدل صلاح وارنولد، هو قرر يقعدهم دكه وينزلهم لي عشان كل واحد يجيب نقطه. بس الحمد لله مفيش مشكله، لكن بصراحه بفكر جديا ان انا ابيع لويس دياز نظرا لماتشات ليفربول الصعبه اللي جايه اللي هتبدا تبقى رخمه جدا. اما بالنسبه للاعب الخامس والاخير في خط النص معايا، هو كان اللاعب ساكا. بصراحه يعني اتوفقت جدا في اني لسه مشتريه الجوله اللي فاتت، كنت بعت صلاح وجبته قبل الديدلاين يا دوب بساعتين، والحمد لله اللاعب جاب لي 16 نقطه، واللي بسببه خلاني منزلش قوي في الرانك الجوله دي. بعد كده معايا في خط الهجوم السفاح اللي بقاله جولتين بلانك، وعكس يعني ما كنا متوقعين كلنا، وهو الايرلينج هالاند. المهاجم التاني هو جاكسون، واللي بصراحة بفكر ان ابيعه برضه علشان في خيارات الفترة اللي جاية واوبشنز كتير، الواحد ممكن يعني تكون بالنسبة له احسن من جاكسون. المتوقع لها انها تعمل مردود هجومي احسن بكتير الفترة اللي جاية من واحد زي جاكسون، ونستفيد بالنقط اللي احنا ممكن نجيبها من ورا اللعيبة دي. ويلا بينا بقى عشان ما اطولش عليكم كده، هنستعرض تشكيلة الوايلد كارد اللي جهزناها للاسبوع الثامن من فانتزي البريمير ليج. بس حبيت الاول اعمل لكم فقرة نخصصها لمين هي احسن الفرق اللي هيكون عندها جدول مباريات سهلة، وايه احسن الاوبشنات من الفرق دي، وهستنى رايكم في الفقرة دي تقولوا لي اكمل فيها وابقى اعملها لكم كل اسبوع ولا لا. وعشان نكون واضحين مع بعض، هو ان الفرق دي مش شرط نروح نجيب منها لعيب او اتنين يعني هجوميه او دفاعيه من غير برضو ما نحسبها ونفكر، لان في فرق معينه جدول مبارياتها سهل بس ما ينفعش نروح نجيب منها لعيبه دفاعيه. ليه؟ لان الفرق اصلا وحشه دفاعيا. وفي لعيبه تانية ممكن يكون ماتشاتها مش اسهل حاجه قوي، بس عندها عناصر هجوميه كده كده بتسجل وكده كده بتعمل فرص كويسه، وكده كده هجمات الفرقه دي بتتبني كلها على اللعيبه دي. وهنشوف مع بعض كده يا صديقي من كل فرقه مين احسن لاعب او اتنين اللي نقدر نعتمد عليهم في الفتره اللي جايه، واذا كان في اكتر من خيار في الفرقه الواحده.
وايه احسن الاوبشنات اللي ممكن نجيبها من الفرق دي، وهستنى رايكم في الفقره دي، وهيبان اللي اقصده من كلامي على اول مثال معانا. زي دلوقتي مثلا هنتكلم عن فريق برنتفورد. ماتشاتهم مش احسن حاجه، والابراهيم مبويمو من غير كلام طبعا لازم يكون في تشكيلاتنا كلنا. لعيب كل ماتش بيسدد، ما ننساش ان هو بيسدد ضربات الجزاء. كل ماتش هو اللي بيكون على الكرات الثابته كلها، سواء الركنيات سواء الفاولات، ودي حاجه مهمه جدا بالنسبه لنا كفانتسي. واحنا بالسعر اللي هنجيبه بيه ده مش هنكون عاوزين منه اكتر من جون او اسيست او جون واسيست. زي ما هو معودنا في كل الماتشات، اللعيب مشكور بينزل يحط جون على الاقل، بياخد التلاتة بونص زي الفل. واحنا بالسعر اللي احنا هنجيبه بيه ده مش هنكون عايزين منه اكتر من كده. ولكن بصراحة برضو لازم نبعد عن اي اوبشن منهم دفاعي، ما نحاولش نفكر في اي حد. وتاني فريق عنده جدول ماتشات ولا احسن من كده هو وولف، لكن من بعد الاسبوع الثامن اللي هيلعبوا فيه مانشستر سيتي. لكن بعدها هيكون عندهم فرق زي مين هيلعبوها؟ برايتون، كريستال بالاس، ساوثهامبتون، فولهامبتون، بورنموث. ومن فرقه زي دي ممكن نبص على الاوبشن الدفاعي الوحيد وهو ايك نوري. اللعيب بيزيد جدا، لعيب بيسجل بيصنع اهداف، اساسي في فرقته، سعره قليل، ممكن يطلع لنا بكام كلين شيت في الماتشات اللي جايه السهله بتاعته. وبصراحه جدولهم مفيش احلى من كده، يعني اننا نستثمر في لعيب ب4.5 ولا 4.4 في خط الدفاع، نكون على الاقل ضامنين منه في خلال الست جولات اللي جايين 3-4 كلين شيت على الاقل. او ممكن بقى نروح للحارس اللي هو جونسون ب4.4. ده برضو يعني ممكن يفيدنا شوية، بمناسبة ان في ناس عندها ممكن سانشيز بتحاول تفكر تبيعه او بتفكر تبيعه علشان ماتشات تشيلسي هتبدأ تبقى اصعب. فالحارس اللي هو جونسون حارس وولف بصراحة اوبشن كويس ب4.4. وتالت فريق معانا هو في ابسويتش تاون، واللي ماتشاتهم هتبدأ تتحسن جدا جدا الفترة اللي جاية دي، واللي هتكون مع مين؟ مع ايفرتون، وهيلعبوا بعدها برنتفورد، ليستر، بعدها توتنهام، بعدها مانشستر، بعدها نوتنجهام. يعني ماتشات بصراحة هتبقى كويسة قوي اننا نتارجت منهم لعيبة زي ما احنا عايزين. واللي هتكون مع ايفرتون وبرنتفورد وليستر وتوتنهام ومانشستر سيتي ونوتنجهام. فاقدر ارشح لكم منهم بصراحة الاوبشن الهجومي اللي هيفيدنا جدا الفترة اللي جاية، ويقدر يكسبنا ويجيب لنا نقاط كتير حلوة، وسعره كمان هيساعدنا في تظبيط تشكيلاتنا، وهو اللاعب المهاجم ديلاب. اللاعب متألق جدا آخر فترة، ممكن نستفاد بيه في إننا نعلى بالرانك، عشان هو برضه لاعب ديفرنشال، نسبة ملكيته قليلة جدا. فيا ريت نبقى من الناس اللي هتروح تجيب اللاعب قبل برضه ما ينفجر ويجيب اجوان في ماتشات، عمال كل ماتش مثلا يجيب جون يجيب نقط كويسة، واحنا عمالين نصبر عليه على انه مش هيجيب، وهو اللاعب فورمة وكمان جدول ماتشاته بيتحسن واللعيبه برضه يعني هو المهاجم الاساسي في فرقته، سعره قليل زي ما قلنا. فدي كلها حاجات تخلينا نفكر اننا نروح نجيب ديلاب ومفيش منه اي مشكله. كمان عندنا فرقه زي توتنهام هتلاعب ويست هام وكريستال بالاس واستون فيلا وابسويتش تاون. فتوتنهام ماتشاته اللي جايه ماتشات كويسه وماتشات سهله، وتوتنهام مهما كان برضو هي فرقه من التوب 6 يعني، مش مفيش كلام في حاجه زي دي. فنقدر نعتمد من فرقه زي دي على 2 لعيبه على الاقل. يعني عندنا مثلا في خط النص جونسون وماديسون، لكن انا برجح بصراحه جونسون عشان اقل في السعر، وجونسون اقرب للجون. وزي ما انتم عارفين من ساعه ما الجماهير يعني عملت عليه صفارات استهجان، وفي ماتش الارسنال اللاعب بقاله 7 ماتشات جايب 7 تجوان بمعدل كل جون كل ماتش يجيب جول. وتاني لاعب من الاوبشنات الهجوميه اللي ممكن نعتمد عليها في تشكيله توتنهام هو اللاعب سولانكي. لاعب خطير جدا، اللاعب بيتبنى عليه اللعب كله، ومتوقع ان هو في الماتشات اللي جايه دي يسجل اهداف كتير. ولو جينا نشوف الخيارات الدفاعيه اللي ممكن نجيبها من فرقه زي توتنهام، هنلاقي لاعب زي فان ديفين كاوبشن دفاعي ملوش حل. اللاعب ب 4.6 مليون، فيعتبر خيار دفاعي بسعره قليل جدا، هيساعدنا في اننا نجيب لعيبه بريمير في مراكز تانية. اللعيب بيتمركز كويس في الركنيات، بيجيب اجوان، بيلعب بالهيد حلو، فممكن كمان غير ان انت تاخد منه كلين شيت ممكن يطلع لك بدبل ديجيتس من انه يجيب جون او يعمل يعني اسيست من في ركنيه كره تخبط فيه، اي حاجه زي كده. الفرقه اللي معانا بعد كده هي ايفرتون، واللي ممكن منكم كتير يستغرب انا عارف ان انا بتكلم عنها، لان ادائها من اول موسم مش احسن حاجه، ولكن دفاعيا بس يعني الفرقه بتجيب اجوان. مش شرط ان هم اقول لك يفوزوا كل ماتش، بيخسروا كتير، بس في منهم لعيبه
بتجيب اجوان. فانا عشان كده جاي اتكلم عنهم اننا نتارجت منهم لعيبه هجوميه، مش هقول اي لعيب فيهم من الناحيه الدفاعيه الا بس ممكن بيكفورد. لو حد عايز حارس مرمى مثلا ب4.5 ويكون ضامن ان هو هيلعب اساسي، ومن ناحيه تانية جدول ماتشاته حلو. ومن ناحية بقى تانية اللي مخليني برضو اتكلم عن ايفرتون، ان ساعات الماتشات السهلة هي اللي بتجيب للفريق الفورمة. يعني ممكن فريق هو عمال يخسر من اول موسم، لكن لما تلاقي عنده مثلا 3 4 ماتشات جايين سهلين، ولا 5 6 كمان ماتشات زي ايفرتون، ممكن تلاقي ان هما كسبوا ماتش في التاني يبدأ يجي لهم ثقة. يعملوا زي السنة اللي فاتت. ايفرتون السنة اللي فاتت برضو بدأ الدوري ما كانش احسن حاجة، بس بعد كده بدأ يظبط. بعد كده بدأ يعني يطلع بكلين شيتس كتيرة، والناس بدأت بعدها تروح تجري تجيب لعيبة منه. زي برضو ما حصل دلوقتي مع العناصر الهجومية بتاعته، الناس دلوقتي لسه بدأت تروح تجيب ماكنيل وهو متفوق وبيجيب نقط كتير بقاله فترة. لكن في ناس سبقت واخدت الخطوة ووثقت في اللعيبة وانا كنت واحد من الناس دي اللي اشتريت ماكنيل من جولتين، وزي ما قلت لكم ووريت لكم في التشكيلة بتاعتي ان هو برضو ظبطني الجولة اللي فاتت وخلاني اعلى في الرانك شوية حلوين، لانه برضو خيار ديفرنشال. ولكن انا في الحقيقة يعني ممكن ارشح لكم عنصرين هجوميين من ايفرتون، طبعا مفيش غيرهم، هما ماكنيل وكالفرت لوين. بس انا بصراحة ارشح ماكنيل واروح مع ماكنيل. وانا الحمد لله من الناس اللي راهنت على ماكنيل ورحت جبته من جولتين واستفدت من ال 15 نقطة اللي كان جابهم في الاسبوع السابق. والفرقة اللي بعد كده معانا هي نوتنجهام فورست. لو بصينا على جدولهم الكام ماتش اللي جايين هنلاقي ان عندهم ماتشات سهلة زي كريستيال بالاس، ليستر سيتي، هيلعبوا بعدها ويست هام، بعدها نيوكاسل، بعدها ارسنال، بعدها ابسويتش. يعني ممكن نعتمد على لعيبة منهم كتير كخيارات دفاعية مثلا، يعني زي حارس المرمى سيلز. ممكن يفيدنا جدا في انه يجيب لنا كلين شيت مثلا، على الاقل هنقول ايه في 3 ماتشات مثلا من الست دول. وخصوصا ان نوتنجهام مؤخرا اتحسن دفاعيا، بقت فرقه واقفه على رجلها كويس. شفنا ان هم الفرقه الوحيده اللي قدرت تكسب ليفربول في خلال ال7 جولات اللي فاتت، اللي كان بادئ بدايه كويسه قوي اول الموسم، وما قدروش يعملوا خطوره كبيره على مرمى نوتنجهام فورست. الحقيقه كمان المفروض اننا نقدر نعتمد لو حبينا على عنصر كمان هجومي منهم زي كريس وود. اللاعب متألق جدا من بداية الموسم، وكل جولة بنشوفه ساعات يعني يجيب جون واسيست، دايما بيطلع بالبونص. اللعيب بصراحة الفترة اللي جاية هيجيب نقط كتير قوي، وانا انصح ان انتوا تستثمروا فيه، وكمان بالسعر الرخيص بتاعه ده مفيش احسن من كده بصراحة. وفي النهاية بقى طبعا يا صديقي لازم ما ننساش حامل اللقب عم بيب جوارديولا ومانشستر سيتي، اللي عندهم جدول ماتشات ولا اروع من كده. وكده كده احنا عارفين يعني فرقة زي مانشستر سيتي ما بتفرقش معاها ماتشات صعبة من ماتشات سهلة، بس لازم نوضح يعني كل المعلومات اللي ممكن تفيد اي حد بيتفرج علينا. وبالنسبة لي فانا شايف اننا لازم يعني يكون عندنا على الاقل 2 او 3 من مانشستر سيتي، بالرغم من كل الخوازيق اللي ساعات جوارديولا يعني بيديها لنا وبيعملها فينا على طول. لكن انا هحاول ان انا اروح لاكتر الخيارات او الاوبشنز اللي ممكن تكون يعني في السيف سايد، او تبقى مضمونة كده ان هي تلعب يعني بشكل اساسي مع مانشستر سيتي. طبعا من غير اي كلام اول لاعب معانا هو لاعب ايرلينج هالاند. مفيش اي خلاف على وجوده في كل تشكيلاتنا. لو حبينا نشوف منهم يعني عناصر هجومية اخرى ممكن نتكلم بقى عن لعيب زي سافيو. لاعب برضو بدأ يشارك مؤخرا من ساعة اصابة دي بروين ومن ساعة اصابة رودري برضو. ففي لعيبة لسه جوارديولا مش يعني مش ثابت على تشكيل معين، بس سافيو من اللعيبة اللي بتاخد دقايق كتيرة، من اللعيبه اللي لما بيلعب دايما بيحب يكون عايز يثبت نفسه. لو حبينا بقى نروح لاوبشن تاني برضو ممكن نتكلم عن فيل فودن. فيل فودن انتوا عارفين لسه لغايه دلوقتي ما عملش اي حاجه من بدايه الفانسي، فمتوقع جدا ان فيل فودن في خلال ماتش ماتشين 3 بالكتير يكون انفجر في ماتش وجاب له مثلا 3 تجوان ولا جونين واسيست ولا اي حاجه. الهاتريك يعني قريب وانتوا عارفين فيل فودن ممكن في اي ماتش حتى لو على الدكه ينزل يخطف الهاتريك ويقول سلام عليكم. فيعني لو حابب تكون من الناس اللي هتاخد الريسك وتروح تجيب فيل فودن، يعني انا بصراحه شايف ان هي حته مضمونه، او شايف ان هي حته معقوله شويه وبرضه ما فيهاش جنان وتهور كتير. نيجي بقى لعيبة خط الدفاع اللي ممكن نبص عليها ونحط عينينا عليها، او اللي هي اغلبها يعني في تشكيلاتنا كلنا، بس يعني ايه مقارنة بسيطة عن 2 لعيبة كده ممكن يكونوا هم دول اللي في دماغنا كلنا. بالنسبة لأول اوبشن فيهم هو الاوبشن بتاع ريكو لويز. ريكو لويز طبعا
من احسن الاوبشنز اللي موجوده اللي ممكن تكون في دفاع السيتي حاليا. اللاعب بيزيد وبيقرب، بيقرب كتير للجون، بيعمل اسيستات، واحنا كلنا شفنا الماتش اللي فات جاب اسيست لهالاند، وفي دوري الابطال كان عامل برضه اسيست. ف وغير كده وكده سعره كمان رخيص، فهو اوبشن اتفهم جدا الناس اللي جايباه، وانا كنت من الناس اللي جايباه في فرقها، والحمد لله زي ما قلت لكم عوضني يعني الجوله اللي فاتت عن الكلين شيت اللي ضاع. ولكن في اوبشن تاني هو جفارديول. بصراحه انا شايف ان جفارديول اضمن لاعب في منظومه بيب جوارديولا كلها. اللاعب غير انه كمان مضمون، اللاعب بيزيد هجوم، بيزيد هجوميا. اللاعب بيعمل اللاعب رجله كويسة على المرمى، بيشوط كتير. اللاعب برضه بيتمركز كويس في الركنيات، يعني ممكن يطلع غير انه يطلع بكلين شيت ومضمون مع جوارديولا، كمان ممكن يطلع بانه جايب لك جول او جايب لك اسيست. يعني لاعب زي ده وكمان سعره يعني ارخص من لعيبة تانية كتير بريميوم، زي مثلا ارنولد، زي فان دايك، زي جابرييل. اي نعم كل دي لعيبة كويسة ولازم برضه تكون في تشكيلاتنا، بس انا بتكلم بالنسبة لجدول ماتشات السيتي السهل اللي جاي ف في الثلاث ماتشات اللي جايين. غير لعيب مثلا زي جابرييل، اي نعم هو الفرقه برضو بتنافس على الدوري وكل حاجه، وبرضه يعني ممكن يكون في كل تشكيلاتنا. بس اللي اقصده ان انت لو بتعمل وايلد كارد وبتقارن بين انك تجيب جابرييل في اول جولتين جايين يعني من بعد التوقف الدولي اللي احنا فيه ده، ولا جفارديول، لا انا بصراحه اروح مع جفارديول اكتر. ويلا بينا بقى نستعرض مع بعض اقوى تشكيلة وايلد كارد للاسبوع الثامن والاسابيع اللي جاية كمان، وكمان هتنفعنا على اللونج تيرم والمدى البعيد. عشان ما اطولش عليكم وعلى حضراتكم اكتر من كده، وزي ما احنا شايفين احنا قررنا نعتمد في حراسة المرمى على الحارس سيلز، حارس نوتنجهام فورست، وهنتابع اخر تطورات اصابته، وهننزل بكومنت مثبت ان شاء الله قبل بداية الجولة اللي جاية لو في اي اخبار نزلت اكدت اصابته، وهنقول وقتها ممكن نعتمد على مين بدال. لكن لغايه دلوقتي هو اللي في التشكيله بتاعتنا كحارس مرمى، ومعاه هيكون الحارس فابيانسكي نحطه على الدكه. وبالنسبه بقى لخط الدفاع، اول لاعب معانا هيكون اللاعب ايت نوري لاعب الولف، واللي نقدر نخليه على الدكه الماتش اللي جاي بس عشان قدام السيتي، وبعدها نقدر نلعبه عادي جدا 7 8 جولات، مع يعني ما عندوش ولا ماتش فيهم صعب. وايت نوري زي ما احنا اتكلمنا في خلال الحلقه انه كده كده ممكن يزيد، وبيعمل لك ريترنات هجوميه، ممكن يشارك في اسيست، ممكن يشارك في جون. فاللاعب بصراحة خيار كويس جدا ونقدر نعتمد عليه الفترة اللي جاية، بس زي ما وضحنا ما عدا الجولة الثامنة اللي هيلعبوا فيها مانشستر سيتي. تاني لاعب معانا هيكون لاعب مانشستر سيتي اللاعب جوفارديول اللي اتكلمنا عنه برضو. وتالت لاعب معانا هيكون اللاعب جريفز لاعب ابسويتش تاون واللي عنده ماتش قدام ايفرتون. رابع لاعب معانا في خط الدفاع هو اللاعب جابرييل لاعب ارسنال. اللاعب عنده ماتشات كتير صعبة الفترة اللي جاية، ولكن احنا عارفين ان فريق ارسنال فريق بينافس على الدوري، وعادي جدا يطلعوا كلين شيت الفترة اللي جاية في اي ماتش مهما كان صعب. وما ينفعش ناخد يعني الماتشين اللي فاتوا بتوع ليستر وساوثهامبتون مقياس على دفاع ارسنال ونقول لا ده اخر ماتشين ضاع منهم الكلين شيت. لا هو يعني اللي حصل ده حاجات مش طبيعية، وحاجات بتحصل كده بتبقى غريبة. فيعني اللاعب زي جابرييل لا مهم جدا يكون في تشكيلاتنا. اللاعب بيتمركز كويس في الركنيات، ده غير ان جابرييل مميز جدا في الضربات الثابته واللي ممكن من خلالها يقدر يجيب نقاط كويسه حتى لو كان ضاع الكلين شيت. وخامس لاعب معانا هو اللاعب فان ديفين، وهو اللاعب اللي نقدر نعتمد عليه الفتره اللي جايه وعنده جدول ماتشات كويسه جدا. وخماسي خط النص بقى في التشكيله بتاعتنا، اول لاعب هو لاعب توتنهام اللاعب جونسون، واللي قررنا نعتمد عليه زي ما وضحنا لان جدولهم كويس يا صديقي، ومتوقع ان هم يعني يتألقوا جدا الفترة اللي جاية توتنهام، وخصوصا قدام الفرق الضعيفة نسبيا اللي هيلعبوها. لاعب هو اللاعب ماكنيل، واللي قررنا نجيبه علشان الأداء الهجومي المتميز اللي اللاعب بيقدمه مع ايفرتون، واللاعب برضه ماسك فورمة فكويس ان هو يبقى في تشكيلاتنا. وانا كنت دخلت تشكيلتي زي ما وضحت لحضراتكم بصراحة من جولتين وظبطني على الاخر. تالت لاعب معانا بقى هو اللاعب كول بالمر لاعب تشيلسي، واللي بيتم عليه بناء كل الهجمات بتاعه تشيلسي. يعني لازم يكون ليه بصمه في اي جون تشيلسي بتدخله، سواء اسيست سواء هو اللي بيحط الجون. فلعيب يعني احنا شفنا من بدايه الدوري ماتشين ثلاثه ولازم مثلا الماتش الرابع ينفجر فيه يجيب له جونين جونين واسيست. رابع لاعب معانا هو اللاعب امبويمو لاعب برينتفورد، وطبعا اتكلمنا عنه وعن قد ايه لازم يكون في كل تشكيلات.
خامس لاعب معانا واخر لاعب في خط النص هو اللاعب ساكا، لاعب ارسنال اللي لا خلاف عليه طبعا، الا على حسب اصابته هتكون قد ايه. وبرضه زي ما وضحنا يعني لو اتأكدت إصابة ساكا قبل بداية الديدلاين هننزل بكومنت زي ما وضحنا هيكون مثبت على الفيديو، هنقول فيه مين بديل ساكا اللي ممكن تعتمد عليه في تشكيلة الوايلد كارد دي. أو لو أنت حابب إنك تجيب ساكا بحكم إنه بالكتير ممكن الإصابة بتاعته تكون الأسبوع ده بس، ده لو أنت بتعمل وايلد كارد وهيكون معاك تغيير الأسبوع اللي جاي فري، فممكن تقدر تعتمد عليه وتجيبه معاك، لان التشكيله اللي احنا عاملينها فيها مرونه، وتقدر يعني بالنسبه لساكا لو حطيته على الدكه في الجوله دي مش هيكون بالنسبه لك في مشكله. ومش هقول لك تحطه على الدكه، انت لو هتجيب ساكا تحطه في الملعب وهيكون ليه بديل على الدكه كويس من ضمن التشكيله اللي احنا استعرضناها مع بعض كتشكيله وايلد كارد. لكن لو هو مش عندك وانت مش مفعل الوايلد كارد ما تروحش تجيب ساكا الا لغايه يعني قبل الديدلاين بشويه صغيرين، لما يتاكد اي اخبار عن اصابته او عدم اصابته ساعتها اقول لك تقدر تجيبه او ما تجيبوش. واخيرا ثلاثي خط الهجوم الناري اللي هيكون مكون بقى من مين؟ اول لاعب هو اللاعب طبعا هالاند، واللي لا غنى عنه برضه في كل تشكيلات مدربين فانسي بريمير ليج، وبنسبه كبيره هيكون في ناس كتير منه هتعمله تريبل كابتن في الجوله التاسعه قصاد ساوثهامبتون. وتاني لاعب معانا اللاعب ديلاب المتألق جدا مع ابسويتش تاون، واللي عنده جدول ماتشات كويسة زي ما اتكلمنا وقلنا نقدر نعتمد عليه في التشكيلة بتاعتنا كلاعب أساسي يجيب لنا نقط كويسة جدا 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 في الماتشات اللي جاية بتاعتهم السهلة الفترة اللي جاية. وآخر لاعب معانا هو اللاعب كريس وود لاعب نوتنجهام فورست، وفعلا كريس وود يا جماعة بيخلص في أقل الفرص، وطبعا كلنا عارفينه يعني من زمان، كريس وود مش جديد يعني على البريمير ليج، فحاجة كويسة اننا نعتمد عليه كمهاجم اساسي بالسعر ده، هيفيدنا كتير وهيجيب لنا نقط كويسة جدا الفترة اللي جاية. وبس كده نكون خلصنا تشكيلة الوايلد كارد بتاعتنا، واللي هتفيد الناس اللي محتاجة تشكيلة وايلد كارد تنفعهم للأسابيع اللي جاية لغاية على الأقل توقف الدوري اللي جاي اللي هيكون كمان 4 أسابيع زي ما قلنا تقريبا هيبقى في شهر 11. وكمان الناس اللي استخدمت الوايلد كارد فصدقني انا في التشكيله دي جايب لكم افكار، لو انتم محتاجين افكار للتغييرات اللي ممكن تحسن مراكزكم واحده واحده بخيارات ديفرنشال وهتنفعكم وهتجيب نقط كتير ان شاء الله الفتره اللي جايه، تقدر تعتمد على اللعيبه اللي احنا استعرضناها النهارده في تشكيله الوايلد كارد، وان شاء الله هتنفعك جدا وهتدعي. ولو وصلت معانا للجزء ده من الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك وكومنت واشتراك في القناه لو المحتوى بتاعنا عجبك، وعشان يوصلك كل جديدنا ده. واستنوا معانا بقى مفاجآت كتيرة قوي هنعملها لمتابعينا الفترة الجاية، واي حد عنده سؤال يقدر يكتب لنا تحت في الكومنتات وانا هرد عليه بنفسي قبل بداية الجولة ان شاء الله. واشوفكم في حلقة جديدة مع برنامجكم سوبر فانسي. سلام.